الطقس اليوم وغدا سيستمر باردا مع تساقط الثلوج. في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية تساقطات ثلجية ابتداء من مرتفعات 1800 متر بمقاييس ما بين 10 إلى 20 سنتيمترا من الساعة 6 من مساء اليوم إلى الساعة 6 من مساء غد الأربعاء، وذلك بكل من الحوز، شيشاوة، أزلال، ورزازات وتارودانت.